السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بك سيدتي في وصفة اليوم. وصفة جديدة اليوم عندي لكم بمناسبة عيد الفطر. عندي لكم كيكة بالالوان، كتجي هائلة وكتجيب الوان مختلفة على هذا الشكل هذا. وكتجيب حجم عائلي. سيدتي اللي عجبك هذا الفيديو ما عليك الا تتبعي معايا المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير عندنا 4 البيضات، عندنا ياغورت فاني، عندنا كاس ديال العنبه ديال السنيده، وعندنا قياس كاس العنبه ديال الزيت، وعندنا معلقه كبيره ديال الخل، وعندنا شويه ديال الملح و3 الخمارات و ايديال ديال الكاكاو. وبالنسبه للفورص على حسب الخليط، وعندنا النكهه ديال الفريز، وعندنا الشوكولا بودره يعني الكاكاو، وعندنا ملون اخضر. هادو هما المقادير. نبداو على بركه الله. بالنسبه ليا هنا غنستعمل الخلاط، غندير فيه البيض. بسم الله. غنستعمل 4 البيضات. بسم الله. واللي عنده الباطور ممكن تستعمل الباطور. بالنسبه لهاد الكيكه كتستعملي اي كيكه كطلع لك مزيانه، ممكن تستعملي العجينه ديالها. وغندير شويه ديال الملح، دائما الملح كنستعملو على شويه البيض. دابا غادي ناخدو الخلاط ديالنا وغادي ندوروها. بسم الله. وغنستعمل الزيت، غنحاول نستعمل المقادير كامله مره واحده، ونستعمل السنيده، وغنستعمل معلقه ديال الخل. بالنسبه للخل كيساعدنا على الخميره باش تطلع لينا، كتجي الكيكه طالعه. واللي ما بغاش يستعمل الخل ممكن يستعمل بلاصتو الحامض. وغندير ياغورت. وبالنسبه للياغورت انا هنا استعملت فاني، اللي بغات تستعمل نكهه اخرى ماشي مشكل. دابا غادي ناخذ واحد الانيه وغادي ندير في هذا الخليط. بسم الله. دابا بالنسبه للفورص غنبدا نستعمل الفورص على حسب الخليط اللي عندنا، على حسب القوام ديال الكيكه. كاع السيدات تبارك الله ما شاء الله كيعرفوه، لان هنا غنستعمل غير كيكه عاديه. ولكن هنا غادي يعني بالنسبه للشكل ديال الكيكه اللي غادي يكون مختلف، غنستعملها بالالوان، يعني الوان الطبيعه بنوع جديد وتشكيله جديده. بالنسبه للخميره كنخليها حتى الاخير، هي الاخرى كنديرها. مازال شويه، تزيد شويه ديال الفرص مازال خفيفه.
حيت ما كنعطيش المقادير ديال الفرش مضبوطين، لان كاينه اللي كتستعمل مثلا البيضات كبار او كتستعمل البيضات صغار. اذا ضروري نديرو على حسب الخليط. وحتى بالنسبه للكاس ديال الزيت او الكاس ديال كيكون تقدر تعمرو بزاف، تقدر مثلا ما تعمروش بزاف، لهذا كتبقى دائما الخليط طحين على حسب الخليط. كنلاحظ هنا ان القوام هو هذا. دابا غادي ناخذ واحد 3 الزليف. هنا غادي ناخذ هاد 3 الزليف وغادي نقسم فيهم العجينه باش نلونها. بسم الله. مازال نزيد نزله اخرى. بالنسبه للعجين انا قسمتها دابا على 6 على 4. دابا غناخذ هذا النكهه ديال الفريز. بسم الله. وغنزيدها في هذا الخليط باش يعطيني اللون، حيت بالنسبه لهذا كيعطي النكهه وكيعطي اللون. بسم الله. نزيد واحد شويه. دابا غادي نستعمل الكاكاو. بالنسبه لكل خليط غنستعمل ليه معلقه ديالو نخليها معاه باش نهزو منين نحتاجو نهزو. نزيد شويه. كنبغيه انا يكون داكن مزيان اللون ديالو. دابا غنستعمل اللون الثالث، غنستعمل الاخضر. هنا استعملت بيستاج. وبالنسبه لهذه غنخلي اللون ديالو طبيعي. بالنسبه للمول غادي ندهنو بالزبده، غنرشو بشويه ديال الفرص. دابا غادي ناخذ 4 المعلقات، باش كل معلقه غنستعمل بها بسم الله
هنا غنستعملو على 3 اشكال. بغيت نشوف واش كيبان لكم ولا ما يبانش لكم. بسم الله. غنحط هنا معلقه ديال العجينه من هاد العجينه البيضاء. شوفوا واش كيبان المول مزيان. انا استعملت هنا 3 المعالق، يعني تلت هاد الشكل هذا. كنتمنى يكون يبان لكم هادشي واضح مزيان. دابا غنستعمل العجين ديال الشكلاط، معلقه حتى هو. يعني معلقه في كل عجينه بيضاء. دابا غادي ناخذ العجينه هاد الحمرا ديال الفريز. دابا غادي ناخذ العجينه بيستاج. بالنسبه لك سيداتي، راه الخميره راني استعملتها، ربما ما تصورتش ليا الوقت اللي درتها. كما قلت لكم درت 3 الخمارات. دابا كملت الالوان. دابا غنعاود ثاني ندير العجينه البيضاء. غنستعمل البيستاج. استعملت شويه. دابا باش نستعمل الغوز. دابا غادي نرجع ندير العجينه البيضاء. دابا ملي كنكملوا لها هذا الشكل كنديروا لها بحال هكا باش تمشي لينا مع المول كامل، وهذا الشكل. ودابا غناخذوا واحد العود وكديروا لها بحال هكا. بسم الله. دابا هذا هو الشكل اللي هذا، وغندخلوه دابا للفران ومن بعد نتلاقاو.
سيداتي بعد ما خرجناها من الفران، هذا هو الشكل اللي حصلنا عليه. الكيكه ديالنا بالالوانيه هذه غنقطعوها باش نشوفوا الشكل ديالها. بسم الله. الشكل ديالها هو هذا. شوفوها في الضوء. سيداتي الا عجبك هذا الفيديو ما تنسايش تشاركي في القناه الا كنتي مازال ما شاركتيش، وديري زر الجرس باش يوصلك كل جديد، والى فيديو اخر ان شاء الله. عيد مبارك سعيد.